كنت اتكلمت في الفيديو اللي فات واللي قبله عن شاشات التلفزيون الجديده بتاعت سامسونج وال جي اللي تم الاعلان عنها في معرض سي اس 2025 للتكنولوجي. فلو ما كنتش شفت الفيديوهات دي تقدر تتفرج عليها من الروابط اللي هتلاقيها موجوده في اول تعليق، او لو دخلت يعني على القناه هتلاقي الفيديوهات دي موجوده. ولكن فيديو النهارده اكلمكم فيه عن شاشات مميزه جدا برضه، وهي شاشات تي سي ال. وتي سي ال دلوقتي بقت من الشركات اللي بتنافس بقوه جدا في مجال صناعه شاشات التلفزيون وفي مجال المبيعات بتاعتها على مستوى العالم، لان تي سي ال دلوقتي بقت بتحتل المركز الثاني او الثالث على حسب الكوارتر او على حسب المبيعات الربع سنويه. واللي بينافسها على المركز ده هو شركه هايسنس. زي ما انت شايف في التشارت اللي قدامك ان يمكن دلوقتي تي سي ال وهايسنس بقوا بيتنافسوا على المركز الثاني والثالث في مبيعات شاشات التلفزيون بعد سامسونج، وشركه ال جي بقت بتيجي في المركز الرابع. فشاشات تي سي ال السنه دي برضو حصل فيها تطورات كبيره هقول لك عليها كلها دلوقتي، بس يا ريت لو الفيديو عجبك ما تنساش تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش عشان يوصل لك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات دي. وتي سي ال السنه دي في المؤتمر الصحفي بتاعها في معرض سي اس 2025 ما اتكلمتش كتير عن موديلات شاشات التلفزيون الجديده بتاعتها السنه دي او ايه الموديلات كلها اللي هتكون موجوده، ولكن اتكلمت اكتر عن التطورات او التكنولوجيات الجديده اللي هتكون موجوده في كل الشاشات بتاعتها السنه دي. واول تطور تي سي ال اعلنت عنه هيكون موجود في شاشات التلفزيون الجديده بتاعتها السنه دي هو ان هيكون فيها هاردوير بيدعم الذكاء الاصطناعي، وبالتحديد الموديل او النموذج بتاع جيميناي الخاص بجوجل. والهاردوير ده هيبقى بيستخدم الابروكسيميتي سنسور او المستشعر بتاع الحركه، بالاضافه للفار فيلد فويس كنترول او المستشعرات بتاعه استخدام الاوامر الصوتيه عن بعد بدون الريموت كنترول، في ان هو يخلي لك الشاشه بتاعه التلفزيون حاجه مفيده في الاوقات اللي انت مش بتستخدمها. بمعنى انك دلوقتي بدل ما تقفل شاشه التلفزيون وتبقى مجرد مساحه سوداء قدامك طول الوقت في الوقت اللي انت مش بتستخدم فيه الشاشه، فهتلاقي دلوقتي معلومات مهمه بتظهر لك على شاشه التلفزيون، زي مثلا الدرجه بتاعه الحراره، العناوين بتاعه الاخبار المهمه، النتيجه والمواعيد بتاعتك المهمه الموجوده على الكالندر او على النتيجه. وغير كده كمان فدلوقتي استخدام الاوامر الصوتيه بمساعده نموذج الذكاء الاصطناعي جيميناي هيساعدك في انك لو مثلا قاعد قدام شاشه التلفزيون مع ابنك الصغير وحابب انك تشرح له حاجه عن موضوع زي النظام الشمسي، فتقدر انك تسال الشاشه بصوتك سؤال بسيط ازاي انك تشرح لابنك الصغير النظام الشمسي، فتبتدي الشاشه تقدم لك شرح بشكل مميز مصحوب بفيديوهات وصور علشان توضح لك اكتر الموضوع ده وازاي تشرحه لابنك الصغير. وطبعا كل ده هتبقى انت بتعمله وانت بتستخدم الفار فيلد فويس كنترول او استخدام الاوامر الصوتيه بدون الريموت كنترول. فده هيكون اهم تطور السنه دي موجود في نظام تشغيل جوجل تي في شاشات تي سي ال. بعد كده اتكلموا عن التقنيات الجديده اللي هتكون موجوده في شاشات التلفزيون السنه دي، واول التقنيات دي هي السوبر هاي انرجي ال اي دي تشيب. ودي هتكون تشيب او شريحه جديده للمبات ال اي دي المستخدمه في الاضاءه الخلفيه لشاشات التلفزيون، هيكون عندها القدره على ان هي تدي قوه اضاءه اعلى بنسبه 53% من السنه اللي فاتت، بالاضافه لتوفير في الطاقه او توفير في استهلاك الكهرباء اكتر بنسبه 10%. فده هيكون تطور مهم جدا على مستوى الشريحه بتاعه اللمبه ال اي دي المستخدمه في الاضاءه الخلفيه السنه دي. ولان قوه الاضاءه لوحدها مش كفايه علشان تاخد افضل جوده صوره ممكنه، فكان لازم كمان يطوروا من الطريقه اللي بيتحكموا فيها في الاضاءه دي عن طريق ان هم استخدموا السنه دي لينس او عدسه جديده هيطلقوا عليها اسم النيو كوندنسد مايكرو لينس. وزي ما انت شايف في الصوره اللي عرضوها في المؤتمر ان هم ابتدوا يستخدموا العدسات دي من سنه 2023، وفي سنة 2023 كانت العدسة دي لسه مش أفضل حاجة في التجميع بتاع الإضاءة، وفي سنة 2024 طوروها شوية فابتدت إن هي تجمع الإضاءة بشكل أفضل. والسنة دي في 2025 ده هيكون أكبر تطور لللينس أو العدسات المستخدمة دي بحيث إن هي تجمع الإضاءة بأفضل طريقة ممكنة. وده بالاضافه لان هم طوروا برضو تقنيه المايكرو او دي اللي هي اختصار لكلمه اوبتيكال ديستانس، والتكنولوجي دي كانوا بيستخدموها في الشاشات بتاعت السنه اللي فاتت عن طريق ان هم قللوا المسافه ما بين الاضاءه الخلفيه والبانل بتاعت الشاشه بشكل كبير. ولكن السنه دي كمان قدروا ان هم يطوروا التقنيه دي اكتر ويقللوا المسافه اكتر ما بين الاضاءه الخلفيه وما بين البانل بتاعه الشاشه. زي ما انت شايف في الشرح اللي هم عرضوه برضو ان لما المسافه ما بين الاضاءه الخلفيه والبانل بتكون بعيده بيكون في اوفرلاب او تداخل ما بين الاضاءه بتاعه اللمبات وبعضها، ولكن لما قدروا ان هم يقللوا المسافه دي اكتر السنه دي فبالتالي تجنبوا الاوفرلاب او التداخل بتاع الاضاءه ده مع بعضها. ونتيجه للتطور ده فمتوقع ان شاشات التلفزيون بتاعت السنه دي تكون وحده اللون الاسود فيها على مساحه الشاشه تكون افضل بنسبه 143% عن السنه اللي فاتت، ده غير تحكم افضل في البلومينج او الوهج اللي انت بتشوفه في الاجسام اللي بتكون مضيئه قوي في الشاشه على خلفيات سوداء بنسبه 18% افضل من السنه اللي فاتت. والتطور عند تي سي ال السنه دي ما وقفش لحد هنا بس، لا هم كمان طوروا من الفي اي بانل نفسها اللي بيستخدموها في شاشه التلفزيون
والسنه دي هيكون عندهم بانل جديده اسمها ال HVA، وال HVA بانل هيكون هو التطور الجديد السنه دي في الشاشات ال VA بانل عند TCL. وتقدر تقول ان التطور ده مشابه شويه للتطور اللي حصل في الشاشات ال IPS بانل في السنين اللي قبل كده لما اطلقوا عليها ال ADS بانل. والفكره في الشاشات ال HVA بانل ان هي بتقدم كلوزد ستيت افضل، والمقصود هنا بكلمه الكلوزد ستيت اللي هو الوضع بتاع الاغلاق، لان زي ما انتم عارفين ان الشاشات بتاعت الكريستال السائل بيكون عنده خاصيه كده ان هو لما بيوصل له تيار كهربائي الوضع بتاعه بيتغير، فبيبتدي ان هو يحجب الاضاءه. يعني بتلاقي ان الكريستالات السائله دي زي المفتاح كده بتفتح وتقفل على حسب ما بيوصل لها التيار الكهربائي. فالسنه دي الاتش في اي بانل التطور اللي حصل فيها ان هي بتقدم كلوزد ستيت افضل، او يعني حجب للاضاءه افضل، وهي في الوضع بتاع الاغلاق بقت بتقفل النور تماما بشكل احسن، وبالتالي ده بيحسن من درجات اللون الاسود في الشاشه. ده غير انه بيخلي التباين اعلى بكتير، لان دلوقتي التباين في الاتش في اي بانل بقى بيوصل لواحد ل 7000، وده طبعا هيكون افضل بكتير من الشاشات الاي بي اس بانل اللي التباين فيها بيوصل واحد ل 1400، والشاشات الاي دي اس بانل اللي التباين فيها بيوصل واحد ل 2500. كمان التطور عن تي سي ال السنه دي ما وقفش لحد هنا، لا هم كمان طوروا السنه دي من الفلتر بتاع الكوانتم دوتس المستخدم في الشاشه علشان يقدم الوان ادق السنه دي، وقدروا ان هم يوصلوا لاكثر من 98% من الطفل اللوني الدي سي اي بي 3. ولان كل التطورات اللي اتكلمت عنها دلوقتي دي هتكون تطورات على مستوى الهاردوير، فكان لازم كمان يكون في تطور في السوفت وير علشان يقدر يتحكم في الهاردوير ده بشكل افضل. فالسنه دي السوفت وير هيكون فيه تطورات على مستوى الكالر اوبتمايزيشن الجوريثم، او الالجوريثم المستخدم في معالجه الالوان علشان ياخدوا افضل جوده صوره من كل التطورات اللي حصلت في البانل. وده بالاضافه لتقنيه جديده هيكون اسمها النيو زيرو ديلي ترانسيانت ريسبونس، بمعنى ان الشاشه دلوقتي استجابتها هتكون افضل للاشاره اللي بتدخل لها. يعني الشاشه هتبقى بتستجيب بشكل فوري للاشاره بتاعه الصوره اللي داخله لها، وبالتالي ده هيقلل من الديلي او هيسرع من سرعه الاستجابه بتاعه الشاشه. والملاحظه اللي انت ممكن تلاحظها من التطور ده في شاشه التلفزيون السنه دي ان انت دلوقتي لما بتبقى بتتفرج على مشهد مظلم وفي حاجه منوره قوي في الشاشه، فلما الحاجه المنوره دي بتختفي بتحس ساعات ان النور ده لسه موجود على الشاشه. يعني بتلاقيش النور ده لما اختفى بتحسش ان الشاشه ضلمت بشكل فوري. فالمقصود بالتطور ده السنه دي ان الموضوع هيبقى فوري بشكل اكتر. يعني بمجرد انك مثلا تبقى بتتفرج على حاجه مضيئه قوي على خلفيه سوداء والحاجه المضيئه قوي دي تختفي، فانت فورا هتلاقي ان الاضاءه بتاعتها اختفت من على الشاشه، مش هيكون ليها باقي، او مش هتحس ان في زي صوره شبحيه شويه او هالو شويه على شاشه التلفزيون. وده بالاضافه لان هيكون في كمان في شاشات التلفزيون السنه دي باي دايركشنال 23 بت باك لايت كنترولر، او تحكم في الاضاءه 23 بت. والمقصود بالتحكم في الاضاءه ال 23 بت ده السنه دي ان هم هيقدروا يوصلوا ل 65,000 درجه من مستوى الاضاءه في اللمبات التشيبس بتاعت ال LED. وده كمان هيكون مع استخدامهم للنيو دايناميك لايت الجوريثم علشان ياخد الاشاره بتاعت الصوره ال SDR ويبتدي يترجم الاضاءه بتاعتها زي المحتوى ال HDR، فتبقى بتشوف جوده صوره حلوه جدا سواء مع المحتوى ال SDR او مع المحتوى ال HDR. فما تبقاش محتاج انك دايما تبقى بتتفرج على محتوى HDR علشان تاخد افضل جوده صوره ممكنه من شاشه التلفزيون. وكل مجموعه التطورات اللي اتكلمت عنها دلوقتي دي TCL جمعتها تحت مسمى واحد هيكون اسمه النيو TCL هيلو كنترول سيستم، او نظام تحكم TCL هيلو الجديد. ونظام التحكم ده هيكون موجود في كل شاشات TCL الجديده السنه دي اللي هيتم الاعلان عنها على مدار السنه. واول شاشه اعلنوا عنها جديده السنه دي هتكون هي الQM6K، والQM6K هتكون هي شاشه التلفزيون اللي TCL السنه دي بتطلق عليها مفهوم جديد، وهو مفهوم شاشات البريميوم بادجت او الشاشات الفاخره الاقتصاديه في نفس الوقت. لان السنه دي لاول مره هنشوف فئه الشاشات الQM6 الاضاءه الخلفيه الميني ليد، فده هيكون تطور مهم في فئه الQM6 السنه دي. والشاشه دي هتكون متوفره بمقاسات من اول ال 50 بوصه لحد ال 98 بوصه. والاول مره في معرض CES 2025 السنه دي يكون في شاشه يبتدي البري اوردر بتاعها او تقدر انك تشتريها اثناء المعرض. فلو حابب دلوقتي انك تشتري الشاشه دي فالشاشه دي هتكون متوفره في السوق الامريكي، وسعر الشاشه دي هيبتدي من $750 لمقاس ال 55 بوصه، و$800 لمقاس ال 55 بوصه، و$1000 لمقاس ال 65 بوصه، و$1300 لمقاس ال 75 بوصه. فاعتقد ان دي هتكون اهم شاشه في شاشات TCL السنه دي في الشاشات الاقتصاديه. بالاضافه لكده اعلنوا السنه دي ان هيكون في مقاس جديد من موديل الQM7K. موديل الQM7K السنه دي هيكون متوفر بمقاس ال 115 بوصه، لان زي ما انتم عارفين ان مقاس ال 115 بوصه كان متوفر بس السنه اللي فاتت في موديل الQM8K. فالاول مره السنه دي هنبتدي نشوف مقاس ال 115 بوصه في فئه الQM7K. وطبعا موديل الQM7K السنه دي هيضاعف فيه عدد الديمينج زونز والسطوع بتاع الاضاءه بتاع الشاشه عشان يكون اداء افضل من السنه اللي فاتت.
ولكن لسه لحد دلوقتي ما تمش الاعلان عن بقيه الموديلات اللي هتكون موجوده في 2025. زي ما انتم عارفين برضو ان اسماء الموديلات اللي بتكون موجوده في الدول العربيه وفي السوق الاوروبي بتكون مختلفه عن الموديلات اللي بتنزل في السوق الامريكي، فلسه ما تمش الاعلان عن كل الموديلات دي، وعلى مدار السنه هيبتدوا ان هم يعلنوا عنها بشكل يعني تدريجي. فان شاء الله اعمل لكم فيديوهات مفصله اكتر عن الشاشات دي اول ما يتم الاعلان عنها. ولكن من الواضح ان الشاشات TCL السنه دي في 2025 هيحصل فيها تطورات مهمه جدا عن السنه اللي فاتت. اتمنى ان الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. يا ريت في النهايه ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.